اكو واحد دز لي مشكلة يقول النفاق والحسد بالجامعات فظيع. تعرف المشكلة وين؟ المشكلة بيك. اذا انت رايح للجامعات تكون صداقات وعلاقات، ولا عبالك رايحين تدرسون، رايحين للونسة. عندكم الجامعة عبارة عن طربقة، لهذا السبب تواجهون نفاق ومشاكل. لان لو انت رايح تدرس وما تختلط ما كان واجهت هيك تصرفات ولا هيك نماذج. هو مو صوجكم، صوج اللي خلطكم سوا. بالمدارس يفصلوكم سنوات طويلة فراح تحسون بالحرمان، وبالجامعة يجمعوكم وتدخلون مثل المشايفين. مع احترامي لكل شخص محترم رايح للجامعة على مود فقط الدراسة، لا، الجامعة شنو؟ ما التعارف، حفلة تعارف مال مصارحة. هذا صارح هاي، هذا صارحني، اني ما اقدر اتخطى، اريد اتخطى، انت تخطي، وني هذا حب فلانه، هاي حبت فلانه، هاي تعارك ويا هذا بالهاي حكاية، وهاي حطت مكياج، وهاي نفخت، وهاي لابسه قصير. اريد ازوع شباب، مع احتراماتي لكم، هيك ازوع على الكاميرا. خيسه خيسه، بعض الجامعات خيسه، فلا تقعد تشكيل من النفاق. ايش دخلك اصلا انت بنص العالم؟ رايح تدرس لو رايح الصادق؟ ما دافتهم. ابو الخط يحبني، ابو الخط يحب هاي.